سنبدأ في البرنامج بعد قليل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2024، وكذلك هو موجه للإخوة الذين لديهم اهتمام بالقرعة العشوائية الأمريكية. وبالطبع هناك تساؤل مطروح عن ما بعد الحصول على الفيزا والنتائج التي ممكن أن يستفيد منها المهاجر عند دخوله أو هجرته إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة لنتائج ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية هي عديدة وتخدم صالح المعني بالفوز، أي المهاجر الجديد إلى الولايات المتحدة، سواء كان منفردا أي عازب أو متزوج أو غير متزوج، هذا لا يفرق. أولا نبدأ ما بعد الانتهاء من الإجراءات التي تتعلق بالموعد والمقابلة وتنتهي بسلام بالحصول على الفيزا. هذا يعتبر من بين النتائج المهمة والحاسمة والفاصلة للخطوات التي تأتي ما بعد الحصول على الفيزا، لأن الحصول عليها ما بعد الفوز يعتبر تمهيدا للخطوات المستقبلية التي تنتظر كل الفائزين أو المهاجرين الجدد عن طريق القرعة، على اختلاف ظروفهم الاجتماعية وأوضاعهم الدراسية المهنية والمادية إلى غير ذلك. هذا يفرق بين كل من هو مهاجر جديد عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذن الطريق والخطوات التي تأتي ما بعد الحصول على الفيزا هي ممهدة وسوية، ويجب على الحاصل على فيزا القرعة الأمريكية أن يعرف بأنه مهاجر إلى بلد متعدد الأجناس والثقافات، وكذلك متعدد الرؤى في جميع الأمور التي يسوي فيها المهاجر الجديد مستقبله، سواء في الميدان العملي والبحثي والدراسي وإلى غير ذلك. واستراتيجية المستقبل هي مع المهاجر الذي يريد أن يحسن وضعيته ومسار حياته ومستقبله بالولايات المتحدة. ننتقل إلى أرض الواقع، أي عندما يصل المهاجر في أول وهلة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية ويدخل بسلام إلى أمريكا، فهناك استفادة من إقامته الدائمة عن طريق الجرين كارد والتحصل على سوشيال سيكوريتي. إذن بالنسبة لتسلم هذه الوثائق أو الأوراق الرسمية كإقامة دائمة بالولايات المتحدة، هنا هذا في حد ذاته إنجاز مهم، لأن الوصول إليه هو هدف منشود، ويجب أن يشتغل المهاجر الجديد على نظام التوافق مع أوراقه الرسمية، أي يحترم كل بنود قانون الهجرة الأمريكي، ويعرف بأنه يجب أن يوظف إقامته القانونية الدائمة في تحسين مستقبله والاستفادة من هذه الأوراق القانونية التي يستلمها من الحكومة الأمريكية، ويجب أن يوظفها دوما لصالح وضع إقامته الدائمة التي تحصل عليها عند دخوله إلى الولايات المتحدة. وهذا سوف يخدم المهاجر الجديد في كل أوقات إقامته بأمريكا، لأنه ممكن أنه سوف يجد بأن العمل هو متوفر ويجب البحث عليه، وهذا بالطبع بالأسباب. والعمل في الولايات المتحدة الأمريكية يختلف، وممكن للمهاجر أن يوظف إمكانياته سواء كان مهنيا أو حرفيا أو في مجال تخصص إلى غير ذلك. في الولايات المتحدة الأمريكية ممكن أن تخدم المهاجر الجديد عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية التي تحصل فيها على فيزا، وكذلك لازم
أن يشتغل على مستقبل ثابت وناجح، وننصح بعدم التلاعب بالوقت والإقامة الدائمة، لأنه ممكن لكم أن تخسروا مستقبلكم بالولايات المتحدة، وهذا لا ننصح به. والمستقبل هو موجود، فقط على المهاجر أن يستفيد من الإقامة الدائمة التي تحصل عليها يعني وما يسمى بالجرين كارد، البطاقة الخضراء، ومن بعد سوف يستفيد كذلك من طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ولعلمكم بأنه الولايات المتحدة اقتصادها هو مهم، يخدم المهاجر الجديد الإيجابي ولا يناسب المهاجر السلبي. إذا كلما وجدنا بأن المهاجر طموحه هادف واستغلاله محكم بالأوراق الرسمية التي تحصل عليها كإقامة دائمة، إذا هنا سوف نجد بأن دخوله إلى أمريكا هو تغيير في حد ذاته. وكذلك سوف نجد بأنه بدأ يتوافق مع هجرته إلى الولايات المتحدة، رغم أنه سوف يجد المهاجر بعض الإكراهات في بعض الأحيان، ولكن هذا لا يمنع بأن يتحصل المهاجر الجديد على مستقبله بالولايات المتحدة إذا أراد. أما إذا لديه رؤية غير محكمة عن الجدية والعمل بانضباط، فسوف يخسر الوقت والأهداف والمستقبل بأمريكا، وهذا كله نتائجه سوف نجدها وخيمة على المهاجر الذي هاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. ونؤكد بأنه الظروف الاجتماعية بين المهاجرين الجدد الذين دخلوا عن طريق القرعة الأمريكية هي مختلفة، ولكن الأوراق كذلك تختلف، ويجب البحث عن الرزق والاشتغال على الأسباب مرحلة بمرحلة وخطوة بخطوة. رغم أن المهاجر يجد بعض العراقيل في بداية هجرته إلى أمريكا، ولكن من بعد سوف يجد بأن وضعه قد بدأ يتحسن خطوة بخطوة. وأكدنا بأنه النتائج الفاصلة والحاسمة في الوصول إلى ما يصبو إليه المهاجر عن طريق القرعة هو بيده. والأشياء التي ممكن أنها تمنعك من تحقيق المراد والمبتغى في أمريكا هو الكسل وضياع الوقت في الأمور التافهة التي نحذر منها دوما عبر القناة، لأن الهجرة إلى أمريكا بالطبع سوف نجد فيها يعني إكراهات، تداعيات إلى غير ذلك. بالطبع الملاهي هي كثيرة بالولايات المتحدة الأمريكية، ويجب علينا أن نغتنم الفرص ونشتغل على ضوابط لكي تمر أمورنا إن شاء الله بخير وسلام، ولكي نحسن وضعنا من الحسن إلى الأحسن. هذا لازم الاشتغال عليه بضبط أوراقكم وبنظام. وللتأكيد لازم تتبع المسار المنظم بالاجتهاد وتنظيم الوقت لأجل العمل وتحقيق الأهداف فقط، وإن شاء الله أموركم بخير بالولايات المتحدة، لأنه النتيجة أو النتائج الناجحة تظهر بعدما نتعب ونجتهد ونشتغل بضوابط. هنا سوف تجدوا بأنكم قد هاجرتم وحققتم المراد والمستقبل الهادف بالولايات المتحدة. واعلموا بأنه كل المهاجرين الذين يهاجروا عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية يحققوا المبتغى والمراد، إلا البعض منهم، وبالطبع بين قوسين نحسبهم من الذين ليس لديهم رؤية إيجابية عن مستقبل ناجح كهجرة إلى الولايات المتحدة. هذا يعود عليهم بالسقوط وإلى الأسفل ثم إلى الأسفل، لأنه الفرصة قد أتيحت للمهاجر، ولكن استغلالها يفرق من مهاجر إلى مهاجر آخر على اختلاف الظروف الاجتماعية والمادية، وكذلك لا ننسى الفكرية التي تخص كل مهاجر ورؤيته عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. لأنه أمريكا لا تساعد يعني بشيء، بل عليك
أن تشتغل بالأسباب إذا أردت أن الولايات المتحدة تساعدك. نعم، هي تفتح لك أبواب وآفاق ويجب استغلالها، وهذا دوما بالأسباب والتوكل على الله، لأن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة، ويجب أن تشتغلوا على أنفسكم لكي تحسنوا من وضعكم بأمريكا، ولكي تطمئنوا الوصول إلى المبتغى والمراد هو موجود ومؤكد بالولايات المتحدة. فقط يتطلب منكم يعني الجهد، وكذلك إن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام بخير وسلام. ودائما نقولها عبر القناة: الحياة تستمر والقطار يسير، ولا يمكن الوصول إلى الأهداف في أمريكا إلا بالاجتهاد. وكل من هو مهاجر بالقرعة العشوائية الأمريكية، مستقبلكم مؤكد موجود، وما عليكم إلا استغلال الظروف التي سوف تجدوها بالطبع تخدمكم بالولايات المتحدة الأمريكية إذا أردتم الوصول والنجاح وتحقيق الأهداف ومستقبل هادف بالولايات المتحدة الأمريكية. لأن جل من هاجروا عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية يعني جلهم والحمد لله تحصلوا على مستقبلهم، والحمد لله هم بخير. القلة وسبق أن وضحناها لكم قبل قليل، الذين هم ليس لديهم رؤية عن مستقبل هادف بالولايات المتحدة الأمريكية، لأن الهجرة إلى أمريكا ممكن استغلالها، ممكن استغلال إقامتنا بالولايات المتحدة في العمل والاجتهاد، وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام، والأغلبية والحمد لله قد تحصلوا على مستقبلهم بالولايات المتحدة. ونتمنى لكم كذلك أنتم كذلك. في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.